كأن حد بيلعب بجهاز تحكم في الكوكب في الكواليس. في سلسلة من 6 حلقات هنعرف مين بيحرك العالم من ورا الستار، وسلاح إيه اللي بيخوف العلماء قبل البشر. تابعنا وهتفهم اللي محدش بيقوله. حضر فنجان القهوة الجميل ويلا بينا نبدأ الحلقة الأولى. ما هو سلاح هارب اللي مش سري؟ حضر نفسك للغوص في واحد من أخطر الملفات اللي اتقال عنها كلام كثير جدا. اسمه هارب، وده مش اسم فرقة روك ولا مشروب طاقة، ده برنامج علمي عسكري فضائي غريب الأطوار. الاسم بالكامل برنامج البحث النشط عالي التردد في الشفق القطبي، بس الاسم ده مجرد ستار. الحقيقي ده سلاح ممكن يقلب الدنيا حرفيا. العلماء بيخافوا من هارب لأنه بيشتغل على الطبقة العليا من الغلاف الجوي اسمها الأيونوسفير، ودي طبقة حساسة جدا. هارب يبعت موجات راديوية قوية تركز في نقطة واحدة في الأيونوسفير، وكأنك بتحط عدسة وتولع ورقة، بس الفرق إن الورقة هنا هي الأرض كلها. في علماء قالوا البرنامج ده بيعمل تجارب علمية محترمة، وفي غيرهم قالوا يا جماعة ده سلاح تدمير شامل، احنا بنلعب بحاجة أكبر من دماغنا. ناس زي الدكتور نيك بيجينيتش، عالم أمريكي وناشط بيئي، كتب كتب عن خطورة هارب، وقال إن الموجات اللي بيطلقها ممكن تتحكم في الطقس وتسبب زلازل وحتى تلاعب في عقول الناس. أيوة، عقول الناس. وبيتهيأ لك إن الكلام ده خيال علمي؟ طب اسمع دي. البرلمان الأوروبي نفسه سنة 1999 عمل جلسة رسمية ناقش فيها هارب، وقال إنه في احتمال كبير يكون بيسبب مشاكل مناخية، يعني مش احنا بس اللي بنشتم. استنى بس، دي كانت الحلقة الأولى ولسه في 5 حلقات جاية هتخليك تفتح عينك وتراجع شباك أوضتك كل ليلة. ما تنساش بقى يا نجم النجوم تعمل السبسكرايب وتعمل التعليق وتعمل اللايك الجميل، وانت يا نجمة نجوم الكوكب ما تنسانيش برضو عشان الحلقة الجاية ان شاء الله توصلكم بسرعة وهتبقى ضرب نار ان شاء الله. انتظرونا في الحلقات القادمة. سلام.